واش ال toner اللي هو tonique، واش هو ماء micellaire، يعني واش هو مزيل المكياج؟ واش الا درت مزيل المكياج نستغنى على ال toner؟ واش ال toner الا درته هو ما نحتاجش منظف، يعني ما نحتاجش غسول nettoyant؟ ولا الا درت غسول nettoyant ما نحتاج حتى شي واحد من هادو، لا مزيل المكياج اللي ماء micellaire ولا tonique؟ في هذا الفيديو هذا غادي نوضح لكم الفرق ما بين ال tonique اللي هو ال toner، وكذلك ما بين الفرق ما بين ماء micellaire اللي كل واحد والدور ديالو، يعني راه كيختلفوا. وفي هذا الفيديو هذا شحال من وحده ما كانتش عارفه الفرق ما بيناتهم، وشحال من وحده كتقول راه غير الا درت مزيل مكياج صافي كتخلي وجهها هكاك ما كتنعس مباشره، يعني ما كتحتاج دير لا غسول nettoyant لا والو. غنشرح لكم في هذا الفيديو هذا الفرق ما بيناتهم، وكل واحد لاش كيصلح، وانواع البشرة لاش كيصلح هذا ال toner، وكذلك واش كيصلح للبشره اللي كتكون.